الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، إن كنا ودعنا شهر الصيام فإننا لا نودع الصيام، وإن كنا ودعنا شهر القيام فإننا لا نودع القيام، وإن كنا ودعنا شهر القرآن فإننا لا نودع القرآن. وقد حث الحبيب صلى الله عليه وسلم أمته على التقرب إلى الله عز وجل بالنوافل، ففي الحديث القدسي قال الله عز وجل: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. فهناك صيام بعد رمضان نوافل كثيرة، منها صيام الست من شوال، وصيام يوم وإفطار يوم، وصيام الاثنين والخميس، وصيام 3 أيام من كل شهر، وصيام عاشوراء، ويوما قبله ويوما بعده، وصيام المحرم، وصيام عرفة، وصيام 9 من ذي الحجة، وصيام شعبان. كل هذه من النوافل التي حث الحبيب صلى الله عليه وسلم على صيامها. وأما القيام فإن النبي صلى الله عليه وسلم ما ترك قيام الليل، لا في سفر ولا في حضر ولا في صحة ولا في مرض، بل كان يقوم ب11 ركعة. أما قراءة القرآن فإن هذا القرآن أحثنا الحبيب صلى الله عليه وسلم على قراءته، فقال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فينبغي لكل مسلم أن يداوم على قراءة القرآن بعد رمضان، وأن يختم القرآن كل شهر. غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.